The decision to kill Jorge was not a reaction to something he had said or done. It was not a momentary mistake. It was not a decision made in anger or because your emotions overcame you. It was the culmination of a plan you had been considering and formulating for months. أهلا بيكم في أغرب الحكايات، ومعاكم إلهام لاشين. ده كان كلام القاضي في أغرب قضية ممكن تسمعوها، وأكثر قضايا القتل وحشية. القاضي نفسه كان متأثر جدا بالوحشية الشديدة اللي تمت بيها قضية القتل دي، ومن جواه كده كان نفسه يحكم بأقصى عقوبة على المتهم في القضية دي. لكن عشان نعرف ايه هي الأحداث تعالوا نرجع الموضوع من أوله. بداية الموضوع كانت تلقي بلاغات من أكتر من 6 أشخاص بوجود حادثة مرعبة جدا ومزعجة جدا في شارع أكسفورد، أعرق شارع موجود في إنجلترا. ولما البوليس اتنقل علشان يعاين الحادثة وجدوا جثة شاب غرقان في نهر موجود هناك، وهم مش عارفين الشاب ده سنه قد ايه، لكن هم خمنوا حوالي في العشرينات او في الثلاثينات، مش عارفين بالظبط. طبعا الطب الشرعي ابتدى يشرح الجثه ويشوف ايه هي سبب الوفاه. اكتشفوا ان الجثه مشوهه بشكل غريب، يعني بدايه مخبوط على راسه خبطه شديده جدا جدا، وبعد كده في علامات خنق بشيء معين بسلك معين كده على رقبته، واخر حاجه بقى ان هو غرق في النهر ده. يعني قضيه مركبه وغريبه جدا. ابتدوا يدوروا على شخصيه القتيل ده مين. اكتشفوا ان هو شخص اسباني اسمه هورهي مارتن، ودي كانت بداية الخيط. وابتدوا يدوروا مين هو مارتن ده، وقدروا يوصلوا لعائلته ولأصحابه اللي كان عندهم صدمة شديدة جدا من وفاة مارتن، لأن في اليوم اللي قبله على طول كان هو سهران معاهم والدنيا كانت زي الفل، وكان مبسوط وهو ماشي، وكان عنده خطط كتير يعملها بعد كده. اكتشفوا ان هو واحد محب جدا للتصوير، وان هو ليه توأم كمان، الاتنين شبه بعض بالظبط، وليه صديقة عايشين مع بعض. وكل دول بيأكدوا ان هو شخص محبوب جدا جدا، ومفيش اي حد ممكن يكون عاوز يأذيه ولا ليه اي عداوات مع اي حد. الشرطة جه في بالها كده ان هي ممكن تكون حادثة انتحار، لكن اصحابه اكدوا ان ده لا يمكن يكون حقيقي، لان هو شخص محب للحياة جدا، وان هو اليوم اللي قبله كان عنده خطط كتير للمستقبل هيعملها هو والجيرل فريند بتاعته، وكمان مع اصحابه واخواته. فالبوليس شوية ابتدى يستبعد حادثة الانتحار دي، وابتدى شوية يفكر في موضوع قضية القتل. التشريح كمان اثبت ان هو كان شارب كميه كبيره من الكحول، وكان سكران ساعه ما خرج من عندهم ومشي في الشارع. حبوا بقى يشوفوا ايه اصل الموضوع، فجابوا الكاميرات بتاعه المراقبه اللي موجوده في الشارع ده او في المنطقه عامه يعني، وابتدوا يفرغوها ويشوفوا ايه اللي بيحصل بالظبط. الكاميرا جابت مارتن وهو ماشي في الشارع وتايه كده ومش عارف هو فين بالظبط، وكل شويه بيبص على التليفون بتاعه وكانه بيدور على اللوكيشن بتاعه وحاول يعرف هو فين بالظبط، وعاوز يعرف مكان بيته فين، لان هو تاه خلاص. وكل شويه يقف ويبص تاني على التليفون ويحاول يركز هو فين بالظبط وممكن يمشي منين عشان يوصل لبيته. وشويه وقعد على الرصيف. احنا قلنا ان هو كان سكران ومش مركز، فبالتالي مش عارف يوصل لبيته ومش عارف يعمل ايه، فشكله كده وكانه قاعد يرتاح شويه عشان يفكر. وعلى الناحية التانية الكاميرا سجلت ان في شخص ماشي في الشارع دوت برضه في نفس الوقت اللي كان مارتن ماشي فيه، والشخص ده كان لابس بالطو كده وليه هودي فوق راسه، وكان لابس كمامة مش باين من ملامحه اي حاجة. الشخص ده بالصدفة كان ماشي في نفس الشارع، لكن الغريب بقى هو اللي حصل بعد كده، ان الكاميرات لما جابت مارتن وهو قاعد على رصيف اكتشفوا ان الشخص ده بيقرب منه، وابتدوا هما الاتنين يتكلموا مع بعض، ومارتن قام من مكانه ومشي مع الشخص ده في اتجاه المكان اللي لقوه فيه ميت. ودي كانت صدفة غريبة جدا. البوليس هنا محتار، هل الشخص ده ليه ايد في حادثة القتل دي، او اللي هم لسه مش عارفين اذا كانت قتل ولا انتحار، ولا الشخص ده كان معدي بالصدفة وشاف هورهي مارتن قاعد بالشكل ده فقرر ان هو يخدمه ويعرفه طريق بيته فين، لان هورهي قام معاه بمنتهى الاريحيه ومشيوا مع بعض وكانه مطمن تماما للشخص ده، وكانه حتى ممكن يكون بيعرفه قبل كده. وفي نقطة ما اختفى التصوير وما بقاش باين هم حصل لهم ايه بعد كده ولا مشوا لحد فين، لكن المؤكد ان هم وصلوا لحد قرب جدا المكان اللي اتلقت فيه جثة مارتن. ابتدى البوليس يعمم نشرة بأوصاف الشخص ده يمكن يدله على آخر حاجة عملها مارتن أو قالها، أو إيه اللي حصل بعد كده. طب هل لما سابه كان لسه على قيد الحياة ولا إيه اللي حصل بالظبط؟ لكن للأسف محدش عارف يتوصل لأي معلومة، والبوليس معرفش يحدد شخصية الشخص ده لمدة 2 سنين كاملين. معرفش البوليس يوصل لأي معلومة، والقضية كادت تكون إن هي خلاص
هتموت. لحد ما في يوم من الايام جه البوليس اتصال من واحده اسمها اشلين بيل. اشلين بيل كانت من الاشخاص المتحولين، وبتقول ان هي كان ليها صديقه نفس الحكايه برضو من الاشخاص المتحولين، وان هما كانوا عايشين مع بعض ككابل يعني. اشلين بتقول ان هي سمعت عن القضيه بتاعت مقتل هورهي مارتن من حد من اصدقائها اللي عايش في اوكسفورد، وهي ان هي شافت اوصاف البلطو اللي عليه هودي اللي كان الشخص المشتبه فيه لابسه. اكدت اشلين ان اللي كان لابس البلطو ده هي صديقتها سكارليت بليك، وان هي عرفت البلطو كويس وتعرفت عليه اول ما شافت الصور اللي كان البوليس نشرها من 2 سنين لما صديقها ده وراها لها. وبتقول ان نفس البلطو ده سكارليت بعتته لها هديه في باكج كده تعبير عن حبها ليها، وان هي بتهديها مقتل شخص هي كانت قتلته وهي لابسه البلطو ده. اوبا، هنا القضيه بقى ابتدت تاخد منحنى تاني تماما، وابتدت الادله تتكشف قدام البوليس، وده كان اول الخيط. ابتدى البوليس يعمل شوية تحريات عن سكارليت بليك. اكتشف بلاوي سودا، ومنها ان دي شخصية غير طبيعية على الاطلاق، تستمتع بتعذيب اي كائن حي وخصوصا الحيوانات الضعيفة، وان هي سنة 2021 خطفت قطة الجيران بان هي اغرتها بشوية اكل للقطط كده ودخلتها لحد الاوضة بتاعتها، وفي الاوضة كانت عاملة استوديو صغنن كده عشان تصور فيه قتل القطة دي بشكل بشع جدا، وكانت بتتفاخر بده وصورت ده ونشرته عادي جدا. وصاحبتها اشلين اللي هي بلغت دي كانت بتشاركها نفس الاهتمامات الغريبة دي. هما الاتنين كانوا نفس العقل بالظبط، عشان كده كانوا هما الاتنين بارتنرز وعايشين مع بعض كده زي الفل يعني، لان ليهم نفس العقل المنحرف بالظبط. اكتشف البوليس برضو ان مش دي اول حادثه لسكارليت، وان هي دائمه الاعتداء على الحيوانات وبتستمتع بده جدا، وان هي قالت في يوم من الايام لاشلي ان هي بقى عايزه تنقل الموضوع لليفل اعلى شويه، بدل ما يكون حيوانات وقطط بس، لا هي عايزه تجرب الموضوع ده على بني ادم، وان ده هيديها متعه غير طبيعيه، وان هي عايزه اشلين تبقى مبسوطه منها وتحس ان هي شجاعه كده ونفذت فعلا اللي هي قالت عليه ده. اشلين كانت موافقه ولا لا الله اعلم، بس البوليس كان متاكد منه ان هي كانت بتشاركها نفس الاهتمامات دي، وان هي كانت بتشجعها ان هي تعمل التصرفات الغريبه دي. طبعا البوليس لقى ان دي ادله كافيه ان هم يبتدوا يعتقلوا سكارليت، وده بالفعل اللي حصل. الغريب في الموضوع ان سكارليت كانت مدمنه على شرب السجاير. في موقف زي اللي هي فيه ده ان هي متهمه بجريمه قتل، بقى اكتر حاجه هتكون همها ازاي تطلع من الموضوع. لكن البوليس اكتشف حاجه غريبه جدا، ان هي طول التحقيق كل اللي كان هاممها وشاغل بالها ان هي عاوزه سجاير باي شكل، وان هي نفسها تدخن لان هي حرام مش قادره تستحمل كل الفتره بتاعه الاستجوابات دي بدون ما تشرب سجاير. طيب يا بنتي ولا يا ابني، انا مش عارفه، انت مهتمه بقضيه قتل دلوقتي، ايه اكتر حاجه تهمك؟ ان انت تبرئي نفسك، مش كل الموضوع مش همك تماما، وكل الموضوع واللي هاممها هو السجاير وازاي تاخدها بس. طبعا التحقيقات دلوقتي اثبتت ان سكارليت كانت هربانه من بيتهم ومن اهلها وهي عندها 12 سنه، وعملت عمليه التحول دي، ودلوقتي عاشت في اوكسفورد، وكانت اصلا جايه من اليابان، وتعرفت على اشلين اللي هي برضو كانت نفس القصه، وعاشوا مع بعض هما الاثنين. طيب نيجي بقى في اليوم بتاع الحادثه. سكارليت خدت كل الادوات اللي هي مجهزاها دي علشان عمليه القتل، وخرجت كده هائمه على وجهها بتدور على اي ضحيه باي شكل من الاشكال. الضحيه اللي تلاقيها تنفع انها تنفذ فيها المخطط اللي هي كانت مخططاه، لان البوليس اكتشف على تليفونها كل المراحل بقى بتاعه التخطيط للقتل دي، ما بين الاجهزه الهوم ميد اللي هي عملتها علشان تقتل بيها، وازازه فودكا كانت جايباها عشان تغري بيها اي ضحيه تكون موجوده في الشارع في الوقت ده. ده غير اكتشفوا على التليفون بتاعها صور كتير لعمليات كتير قتل حيوانات هي كانت قايمه بيها، غير وسائل كتير قوي للتعذيب والقتل كصور هي بتحب تجمعها، اكنها بالظبط كده بتجمع الطوابع مثلا او الزهور والورود. يا نهار ابيض على عقل البني ادمين اللي ممكن يوصلهم لمصايب سودا. سكارليت بتحكي وبتقول ان هي كانت ماشيه في الشارع وقابلت هورهي مارتن، وان هو كان قاعد كده وحست بالضعف ناحيته، وان هو اصلا سكران، فسهل جدا ان هي تسيطر عليه، وتقربت منه وابتدت تتكلم معاه، وعرفت ان هو مش عارف يلاقي طريق بيته وتايه.
فعرضت عليه ان هي هتوصله لحد بيته وتاخده معاها. وطبعا هو اطمن لها، يعني بنت في الشارع لوحدها في الوقت ده وشكلها كده طيوبه وبتعرض عليه ان هي تساعده، فمشي معاها مطمن زي ما احنا شايفين في صور الكاميرا كده. سكارلت بتقول ان هما لما وصلوا لمنطقه نهر شيرويد هو كان خلاص تعب قوي، فحاول يستريح شويه كده ويقعد، فهي استغلت الفرصه دي وجابت ازازه الفودكا اللي معاها وخبطته على راسه. بالفعل ابتدى يدوخ شويه، قامت مطلعه الجهاز اللي هي مجهزاه علشان القتل ده، وكان عباره عن سلك بيانو كانت شايلاه من بيانو وعامله له مقابض كده علشان تخنق بيه، وبالفعل عملت كده. فهو خلاص كده قرب يموت، راحت جايه زقاه في النار وسابته يغرق. حاجه بشعه جدا جدا، ما صعبش عليها ان هو بني ادم في حاله ضعف بالشكل ده، لا هي استغلت حاله الضعف اللي عنده دي عشان تنفذ المخطط الاجرامي اللي هي بتجهز له من شهور، وعشان ترضي رغبه مريضه جواها ان هي تشوف انسان بيتعذب. طبعا محدش كان متعاطف معاها نهائي، بالعكس القاضي كان قاسي معاها جدا وحكم عليها بالسجن مدى الحياه، لكن ممكن يبقى في عفو عنها بعد 42 سنه. والحقيقه شخصيه مريضه بالشكل ده ما كانش ينفع ان هي تخرج تاني للمجتمع، حتى لو كانت بقت حد عجوز ما ينفعش خالص، لان الاشخاص دي الشر بيبقى جواهم ما بينتهيش منهم حتى لما يبقوا خلاص قربوا يموتوا. وخصوصا ان هي ما همهاش ابدا ان هي تنهي حياه انسان بريء، ما عملهاش اي حاجه تماما، وتاخده من الناس اللي بيحبوه وكانوا عايزينه يستمر في حياتهم ويكونوا موجودين ويفرحوا مع بعض. لا، هي قررت بجرة قلم ان هي تنهي حياته تماما وتحرمه من كل ده وتحرم كل احبابه منه. المشكله ان هو بدون سبب، حتى القاضي كان مستغرب، بيقول ان هي خططت وعملت كل ده من فتره كبيره، يعني ما كانش انفعال وليد اللحظه، مش مثلا شتمها فهي اضطرت تعمل كده، او كان مسبب لها اي ضرر فهي برضو اضطرت تعمل كده، ولو ان ما فيش اي سبب يخلي اي حد يقتل اي حد، لكن حتى ده ما كانش موجود، هي بدون اي سبب نفذت في جريمة إعدام، وده كان بقية كلام القاضي. Your decision to kill Jorge was not a reaction to something he had said or done. It was not a momentary mistake. It was not a decision made in anger or because your emotions overcame you. It was the culmination of a plan you had been considering and formulating. وده يعلمنا يا جماعه ان احنا ما نثقش في اي حد حتى لو كان شكله طيب وجميل، وحتى لو بيعرض علينا المساعده، لان احيانا في ناس بتبقى ذئاب لكن لابسه شكل الحمل الوديع، ودول اللي احنا بنتغش فيهم اكتر ناس، ودول اللي بيكون ضررهم افظع ضرر. ناخد بالنا وربنا يستر علينا كلنا. واتمنى ان يكون سردي للقضيه النهارده عجبكم، واستنوني في قضيه جديده من اغرب الحكايات، جايه لكم جايبه قضيه جديده او حاجه غريبه من العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه. استنوني.